الإخوان السلام عليكم. اليوم إن شاء الله غنشوفوا لا كوريكسيون كونكور لوين فيليير تكنيسيان إلكتريسيتي. غنبداو هما لي كيستيون عبارة عن كيسيون. غنبداو بالكيستيون الأولى. Encore alternatif, les limites de tension BTA sont BTA, base tension. Les bases tension كتكون la tension محصور بين 50 فولت et 500 فولت. Donc la réponse هي الأخرى. Oui, il y a la réponse. Par que symbole reconnaît en un outil électrique de classe 1. Les classes 1 qui n'a les classes qui n'a classe 1, classe 2, classe 0. Moi classe 1 هما كون فيهم لي ماس، يعني لاطيك يكون ملولي مع لا ماس. يعني ضروري خصك دير يعني بلا ما ندخلو في التفاصيل اللي النيفو ا كيكون خاص بلي كاراكاس. قالك suite à la fusion d'un fusible AM accompagne moteur, disjoncteur accompagne moteur 10 ampères. Qu'est-ce qu'on doit faire؟ وقعلك واحد ديفو. شنو خصك دير؟ لو remplacement par un fusible AM de même calibre تبدلو بواحد فحالو خوه، ولا تشيرشي هنا chercher la cause de fusion et le remplace par une fusible de même type et calibre. تشيرشي على السبب ديال داك المشكل وتبدل داك الفيزيبل بخوه، اولا le remplace par un fusible GI de 30 ampères. دونك خصك تقلب على المشكل باش يتفادى انك ها انت بدلتيه. الا بدلتيه وقع عندك المشكل، دونك هذا ماشي سوليسيون. خصك تقلب على المشكل وعاد تبدلو بواحد فحالو. دونك هذه هي لا ريبونس صحيح. D'abord, question 3. Que doit faire le fournisseur d'énergie électrique pour réduire les pertes par FJ dans les lignes de transport d'énergie électrique؟ مثلا هنا الفورنيسور اللي عندنا هنايا في المغرب ولا وينو، باش نريدويو لي بيرت شنو خاصنا نديرو؟ واش غيدويغ لينيرجي ترونسبورتي، غيدويغ ديك لينيرجي اللي جايه لنا في ديك لالين، اولا ديميني لا فالور دو طونسيون نقصو من لا طونسيون، اولا ترونسبورت لينيرجي اون هوت طونسيون. مثلا انت بعيد مثلا من يعني جاي عندك واحد لين ديال الضو ياك، واحد ترونسبورت ديال 300 كيلومتر مثلا، راه بعيد. الا عطيتي مثلا 380 توصل لك المدينه مثلا ما توصلش لك ضعيفه ولا ما توصلش كاع. عليها باش كيديمينيو لي بيرت كيرفعوا. يعني الجواب الصحيح هو هذا، ترونسبورت لينيرجي اون هوت طونسيون. Question 5. Circuit contient des résistances identiques de valeur R4 ohms. La résistance équivalente entre A et B. عطينا la résistance عندك هذه وهذه، هاد R وهاد R parallèle، donc R parallèle à R ياك plus R ونسيري مع هاد R هذه. اوكي شنو عندك سيركويت ولا عندك هنا R parallèle، يعني هاد لا ريزيستانس توتال اللي حسبنا هنايا، اللي حسبنا هاد دو ريزيستانس تولي عندك ريزيستانس وحده مع هادي اون سيري، وغيوليو هادشي كامل اون باراليل مع هاد ار اون سيري مع هاد ار. انا حسبتها هنايا بلا ما نبقاو نضيعو المشكل هنايا. كيستيون 5. دونك 6.4 اوم. طبقوا وشوفوا واش خرج لك انت في حالي ولا لا. دونك هذا هو الجواب الصحيح. كيستيون الثانيه.
كبروا هادشي باش يبان مزيان. كيسيون 6 شنو كتقول؟ قال كيري la résistance d'un conducteur en cuivre de longueur 200 mètres et de section 1,6 mètres carrés. La résistivité du cuivre est ρ égale 1,6 10 à la puissance moins 8 ohm ملي-ohm. عطيك لا لونغور وعطيك السيكسيون وعطيك لا ريزيستيفيتي. قال لك حسب ليا شنو نحسبولو لا ريزيستونس. قلنا ار هذه هي الفورميل، طبق الفورميل وغادي تخرج ار ايغال او فوا ال سور اس. طبق الفورميل ونشوفو هنايا بلا ما نضيعو داكشي. دونك لا سوليسيون هي 2,13 اوم. هذا هو الجواب الصحيح 2.13. دابا مزيان. الو لاحظ من الناس هنا خصك تخرج لك هذا كلشي بالمتر. عندك هنا لونغور بالمتر وهنا السيكسيون بالمتر. دونك خصك تحول هذه للمتر تضرب في 10 أس ناقص 6 1.5 في 10 أس ناقص 6 حقاش عندك هنا كاري صافي. باش تخرج لك هي هذه 2.13. Alors, question 7. Dans une installation électrique, quel appareil assure la protection et la séparation des circuits? شنو هي؟ ما عندنا واحد لانستالاسيون الكتريك، شنو هو اولا شنو هي لي زاباراي اللي كتازيري لك لا بروتيكسيون اي لا سيباراسيون دي سيركوي، كتسيباريك لي سيركوي كدير لك بروتيكسيون. واش لو سيكسيونور انفيزيبل اولا لانتيربتور اولا لو بوطون بوسوار اولا لو كونتاكتور؟ في هاد الحاله شكون اللي كيدير لنا البروتيكسيون وشكون اللي كيدير لنا لا سيباراسيون؟ دونك خصنا سيكسيونور كيدير لك البروتيكسيون كيدير لك لا سيباراسيون كما كتشوفوا هنا سيكسيونور انفيزيبل. كيسيون 8. لا نوتاسيون دو كونتاك انديريكت او الكتريسيتي اي. كونتاك انديريكت شنو كيعني؟ le contact avec la terre, je contact avec la terre, ou là, le contact avec une phase de la ligne électrique, ou là, le contact avec le neutre isolé de la terre, ou là, le contact avec une masse mise accidentellement sous tension. Donc, le contact avec masse mise accidentellement sous tension. انت مثلا واحد الفاز قايس واحد الكراكاس وانت شديتي فيه، هذا هو كونتاك انديريكت. دابا نمشيو للكيسيون 9. à quelle distance doit être placé la dispositif avertisseur au dessus d'un câble entrée؟ شناهي الجواب الصحيح؟ هو التسعود ما درتهاش شرشيو عليها مشات لي من البال. دونك مهم الجواب الصحيح هو 0.20 متر. Question 10. Le balisage de la zone du travail doit être considéré comme. الباليزاج مثلا عندك عندك واحد الماشين مازال ما فاليدات، يعني مازال فيها الخدمه، كدير واحد البار، يعني بار كيكون فيه ملون ما عنديش تصوير هنايا. المهم يعني كتعلم ان هذيك المنطقه راه مازال ما تفاليدات. دونك غادي نشوفوا اختيارات: لا فين دون انترفونسيون الكتريك، اون انديكاسيون الكتريك، اون ليميت نو با فرانشي. اون ليميت نو با فرانشي يعني واحد الماشين مازال ما تفاليدات، فرانشي مازال ما فاليداوها. هذا هو الجواب الصحيح. كيسيون 11. 3 condensateurs identiques, ce capacité C 12 microfarads, chaque sont branchés en série. La capacité équivalent de groupement. Donc عندك 3 capacités
كي دايرين indiquer 3 capacités en série branchées en série هاو الكاباسيتي الاول، كاباسيتي الثاني، كاباسيتي الثالثه. دونك كوندونساتور لي كوندونساتور. دونك باش نحسبو سي شنو غادي نديرو؟ لادميطونس نديرو 1 على 1 على سي، وغادي نخرجو الحساب 1 على 1 على سي شحال؟ 1 على 1 على سي. شحال عندنا من كوندونساتور؟ 3. دونك 3 على 1 هنا 1 على 3 على 12. سي كتساوي 12. دونك غادي نختزلو 3 مع 12 ها تبقى لنا هي 1 على 1 على 4 اختزلو ب3. دونك سي ايكال 4 ميكروفاراد. دابا مزيان، ها هنايا حتى هنا رانا داير 4 ميكروفاراد. دونك الجواب الصحيح هو 4 ميكروفاراد. Question 12. Quelle est l'énergie consommée une lampe de 100 watts durant 1 heure et 30 minutes de fonctionnement؟ شحال تاكل لنا ديك شحال تكونسومي لنا ديك البوله ديال الانرجي؟ دونك Q égale P fois T، لا بويسونس ديال ديك لا لامب فوا لو طون. شحال كتساوي لينا؟ هي 100 مضروبة عندنا ساعة و30 دقيقة 1.3. دونك شحال؟ الجواب الصحيح هو 150 واط. شنو نقول لك دابا مزيان؟ كيل جول اعتذر انا تخرج لينا 1300 جول الانرجي. كي ايكال بي فوا تي، دونك هنا تخرج الجول. هذه خطأ، هنا الجواب الصحيح هو هذا الجول، ناخد من بالجول. Alors question 13. Ce symbole est celui، هاد السامبول ديالاش كبرو مزيان باش يبان لينا. السامبول هو هذا، عندك هنا واحد تيرميك، هنا ديجونكتور، وهنا السامبول ديال التيرميك، وهنا الكورون. دونك سو سامبول كونتاكتور تريبولار نو ماشي كونتاكتور، هذا ديجونكتور مانيتو تيرميك معرف، رولي تيرميك معرف، سيكسيونور لا ماشي سيكسيونور، رولي تيرميك ها نقدر نقولو رولي تيرميك على هاد التحتانيه هادي، واخا على هاد هنا تقدر تقول رولي تيرميك على هادي بوحديتها التحتانيه، ولكن هنا كتلاحظ ان كاينه ديجونكتور. دونك الجواب صاير ان ديجونكتور مانيتو تيرميك اولا ديجونكتور موتور نقدروا نسميوه. دابا مزيان. الكيستيون 14 شنو كتقول؟ كبروا هادي. قالك y a-t-il une différence apparente entre un jeu de barre hors tension et un jeu de barre sous tension؟ راه الجواب باين، راه ما يمكنش مثلا جو دو بار ما خداماش اور طونسيون ما عطيناش طونسيون، راه ماشي جو دو بار هي عليها واحد طونسيون، دونك راه كاينه واحد ديفيرونس دو بوتونسيال. دونك الجواب الصحيح هو وي. كيسيون 15. dire que quel type de maintenance s'agit-il pour la situation suivante؟ في هذه الحالة après le relevé des mesures d'un capteur, je prépare mon programme d'intervention. شنو غادي نسميو هادي؟ مشينا خدينا واحد لي ميزور ديال الكابتور
شنو نسميو الحالة؟ واش مينتونونس كوريكتيف، مينتونونس بريفونتيف سيستيماتيك، مينتونونس بريفونتيف كونديسيونيل، و مينتونونس بريفونتيف بالياتيف. شنو نسميو الحالة هذه؟ راه عندنا واحد الكونديسيون، يعني واحد الكابتور كيدير لنا كيعبر لنا واحد كيميزير لنا واحد شي حاجة، وعطاها لنا مثلا واحد ديفو كان في واحد صال كوموند و صال كونترول، وقالوا لنا بان راه كاينه واحد ديفو تما. دونك هذه حنا كنمشيو ميزيريو ديك لا فالور ديال الكابتور، ناخذ ديك لا فالور ونشوفو. دونك هذا راه الشرط. دونك لا مانتونونس بريفونتيف كونديسيونيل. دونك هذا هو الجواب الصحيح كما كتشوفوا معايا هنايا. 14 كونديسيونيل. 16 question 16. Le schéma de la liaison à la terre TN d'une installation électrique est neutre relié à la terre et masse reliée à la terre, neutre relié à la terre et masse non reliée, neutre isolé de la terre et masse reliée au neutre, neutre relié à la terre et masse reliée au neutre. فالحالة شنو كتعني؟ تي شنو كتعني؟ neutre relié à la terre. متفقين؟ neutre relié à la terre. والحالة الثانية ان شنو كتعني؟ les masses reliées au neutre. les masses reliées au neutre. هذا هو الجواب الصحيح، يعني les masses reliées au neutre. هذا هو جواب صحيح. neutre relié à la terre et masse confondue ou reliée au neutre. Question 17. Dans une installation électrique de schéma avec neutre TT, quelle doit être la valeur maximale de la résistance de terre avec un disjoncteur différentiel de sensibilité 500 mA, la tension limite de sécurité et UL 15 volts. Donc نطبقوا الوضع. شنو عندنا؟ U égale R fois E. donc R حنا شنو بغينا la résistance ياك. donc R égale U sur I égale شنو هو 500 ملي امبير. دونك 50 على 500. نطبقوا الكالكيل وغادي نشوفوا هنايا 50 سؤال 17. دونك ايكال 100 اوم. شوف صحيح هو 100 اوم. طبق هاد الفورميل وشوف واش تخرج لك صحيحه ولا لا. 50 على دونك غادي نختزلو هنا ب5 وهنا ب5، تبقى 5 على 50 هي 100. دابا شنو مازال لينا؟ soit le circuit suivant avec R 4 ohms, L 0,5 Henry et F 50 Hz, l'impédance de circuit A. بغينا l'impédance. عندنا circuit RL. donc شنو غادي تساوي؟ Z égale R plus G L oméga. متفقين؟ دونك نديرو الموديل. باش نحيدو الموديل خصنا نديرو راسين. دونك R كاري بلس L اوميغا وكاري، وغادي نحسبو وطبق الحساب. حنا بلا ما نتعطلو راه انا درت ديجا داير الكالكول هنايا. دونك 18 كتساوي لنا 157 اوم. 157 اوم. نمشيو التمرين الثاني. dans une installation électrique quels les appareils assurer la protection des personnes. عندنا واحد الانستالاسيون الكتريك قال لك اسيدي شنو هما لي زاباراي اللي كيديروا لنا البروتيكسيون ديال لي بيرسون. Premier choix relais thermique,
le contacteur, l'interrupteur, le disjoncteur différentiel. Bien sûr, le disjoncteur différentiel. عقلوا عليها مزيان disjoncteur différentiel كيدير لنا البروتكسيون ديال لي بيرسون سورشارج ou les courts circuits. 20. Dans une installation électrique à régime de neutre IT, la fonction d'un CPI est CPI شنو هي؟ CPI شنو كتعني؟ واش كونترول بروتكسيون ديزولمون او لا كونترول بول دي ايزولي او لا كونترول بيرمانون ديزولمون؟ كونترول بيرمانون ديزولمون هذا هو الجواب الصحيح. Donnez la désignation d'un conduit métallique rigide lisse de diamètre extérieur 50 mm. désignation شنو كتعني؟ يعني 50 هي 50 هي diamètre 50 هي الديامتر. وهنا الجواب الصحيح هو هذا فين هو 50 MRL ميتاليك ريجيد ليس هذه 55 57 هذا هو الريفيرونس ديالو هذا هو الجواب الصحيح. شنو هادي دوني pour le conducteur H07VR la nature de l'isolant. هنا تكون بوليفالون فينيل هذا هو الجواب الصحيح. شرشي ولا هادشي راه ساهل بحال هاد الاسئله ما خصهمش يضيعوا. dans le circuit suivant alimenté par une tension alternative sinusoïdale on les valeurs efficaces de tension UR égale 8 volts, UL égale 12 volts et UC égale 20 volts. La valeur de la tension efficace aux bornes de circuit شنو هي؟ عندنا هاد لا طونسيون بغينا نحسبوها. عطينا لا طونسيون UR عطينا لا طونسيون UR عطينا لا طونسيون UC. عندنا U égale U carré. طبقوا la méthode de Pythagore égale UR au carré plus UL moins UC le tout au carré. دابا بغينا نحيدو الكاري الى U دونك خصنا نديرو الراسين او نطبقو داكشي اللي عندنا. دونك عندنا UR égale 8 plus UL égale 12 moins 20 le tout au carré. وغادي نخرجو U ديالنا هنا راه متبقاش كاري هنايا حيت درنا الجذر مشى الكاري. دونك 23 تخرج لنا 11.3 فولت. دابا مزيان غندوزو الكيستيون الثانيه. le circuit suivant les puissances actives et réactives en convention récepteur consommées par les deux dipôles sont P1 égale 300 watts Q1 égale 400 volts var P2 600 watts Q2 moins 200 var. avec la puissance apparente pour l'ensemble des deux dipôles A. عندنا البول الاول باش نحسبو لا بويسونس ابارون اس شنو كتساوي لينا؟ كتساوي لنا هي الراسين بي او كاري بلس كيو او كاري. اوكي دونك نحسبو بي بي توتال هي بي 1 بلس بي 2 ونحسبو كي او كاري نحسبو كي توتال اللي هي كي 1 بلس
كي دو طبق غير الفورميل. شحال كتساوي هادي؟ 3000 زائد هنا بي دو هي 600 تشوف شحال كتساوي لك، وهنا كي ان هي 400 زائد 200 هنا ناقص زائد ناقص، دونك هنا شكون ناقص حيت هنا عندنا الناقص هنا ناقص 200. وغتشوف واش تجمعها تحسب هادو تحسب شحال يعطيوك هادو. هنا 200 وهنا 3600 وتجي هنا طرفها او كاري ودير الراسين ودير الكالكول ديالك. هاهي غادي نديروها كاع تساوي 3600 او كاري بلس 200 او كاري واش خرج لك اس. المهم انا حسبتها خرجت 922 فولت امبير. 922 فولت 900 فين هي؟ هاي 922 فولت امبير. نمشيو لكيستيون 25. soit de courant I T égale 3 racine de sinus 100 Pt et I2 égale 4 racine de sinus 100 Pt moins P sur 2. Quelle est la valeur efficace de l'intensité de courant IT? On a une formule IT1 égale plus égale IT égale I1 plus I2 ولكن عندنا التي متجهات. دونك شنو خصنا نديرو؟ غادي نمسحو هادشي هذا، نمسحو هادشي غنوريكم الطريقة. دونك عندنا هنا I égale I1 de T plus I2 de T. دونك نرفعو هادي او كاري باش نحيدو ديك الموديل ديال هادي مع الموديل ديال هادي مع الموديل ديال هادي. دونك هنا بلس، دونك كتولي I1 او كاري بلس I2 او كاري. شحال كتساوي؟ هنا هي الراسين ديال هنا فين هي 4 او كاري بلس 3 او كاري. واش خرجوا الفورميل ديالكم؟ شحال خرجت 5 امبير. دونك 5 امبير هو الجواب الصحيح. قالك الكيستيون 26. لا بويسونس d'un courant alternatif sinusoïdal de fréquence 100 Hz est égale شحال الفريكونس؟ دونك عندنا اوميغا شحال كتساوي؟ هي 2 بي اف كتساوي لنا في هاد الحالة 100 نضربوها في بي وغادي نضربوها في جوج. شحال تخرج لينا؟ انا نشوفو الحل. لا بويسونس تخرج 628 راد بار سكوند. 628 راد بار سكوند هذا هو الجواب الصحيح. دابا مزيان نحيدو هادشي بعدا. هادشي راه ساهل ماشي شي حاجه، يعني غير شويه تركيز راه ان شاء الله نجيبو الكونكور ان شاء الله. دابا مزيان عندنا كيستيون 27. La section des conducteurs pour les circuits alimentant les appareils de cuisson et de شحال هي سيدي؟ اوكي المهم ما عرفتش هاد الجواب هذا كويسون خبز مع المهم خلي هاد الجواب هذا ترجعوا ليه. Question 28. Un condensateur est branché en parallèle avec
un moteur monophasé, la puissance qui va changer est la puissance active ou la puissance réactive ou la puissance utile du moteur. شكون اللي كتبدل لينا؟ كتبدل لينا لا بويسونس رياكتيف، هي اللي كتبدل لينا، حيت الكوندنساتور ما يقدرش يبدل لينا لا بويسونس اكتيف، يبدل لينا لا بويسونس رياكتيف. دونك هنايا لا بويسونس رياكتيف. هذا هو الجواب الصحيح. هنايا l'expression d'un tension alternative sinusoïdale U de T égale 220 racine de sin 314 T moins P sur 4. La valeur moyenne de cette tension égale عندنا U égale U max sur racine 2. كما كتشوفوا معنا الاخوان، المهم اعتذر حيت البيسي طفى. غنكملوا. عندنا لا فالور موين قلنا كتساوي على اي ماكس سير راسين 2. عندنا هنا اي ماكس شحال هي؟ 220 راسين 2. 220 راسين 2 سير راسين 2. تمشي هاد راسين 2 مع هاد راسين 2 تبقى لنا 220. دونك الكيستيون لو شوا correct هو 220 فولت. غنحبس بحال الكيستيون 30. on considérait deux grandeurs sinusoïdales UT et UT suivant. Alors U est en avance sur E, U est en retard sur E, U est en phase avec E. هنا كتلاحظوا معايا هذا هو الكورون، هذا هو لا طونسيون هنايا، هذا هو لا طونسيون هو هذا، وهذا هو الكورون. هو دونك هذا هو الكورون. دونك هنايا كتشوف معنا هذا هذا في الزيرو وهذا باقي لتحت. دونك الكورون اون افونس بارابور الكورون. دونك U اون روتار سور اي. دونك هذا هو الجواب الصحيح، U اون روتار اون اي. اخوان كنتمنى يكون الشرح واضح، ونتمنى نكون فدتكم شويه، ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله باش نكملوا هاد التمرين ليكزام هذا. السلام عليكم.